الحاجة اللي كنتوقع دابا، مستحيل تجبر شي مشجع من غير برتغالي باقي يساند المنتخب البرتغالي، الا في حاله واحده يولي رونالدو entraîneur، مدرب شي وقيته. اما دابا كنحلف عليه انا مستحيل يبقى شي مشجع كيشجع الفرقة هذه، لان اصلا المنتخب هذا مشاو ليلو كيشجعوها بالسبه ديال كريستيانو رونالدو فقط. ولكن للاسف ملاعبيه ديال البرتغال خذلوا هذا الانسان هذا، انسان اسطوره. انا من عشاق ميسي، ولكن الانسان هذا اسطوره. دوزنا مع شي ايامات كانت واحد المنافسة بينه وبين ميسي، عشنا واحد المنافسة اللي كانت شريفه، الكره الذهبية هنا، الكره الذهبية هنا، ال Champions هنا، ال Champions هنا، اليورو هنايا، كوبا امريكا هنايا، كاس العالم داه ميسي. رونالدو كان خصو يدي كاس العالم، ولكن المنظومة ما كانتش خدامه. علاش؟ لان الملاعبين البرتغال محسادين بزاف، لان البرتغال لا دات المونديال رونالدو هو اللي غيكون في القمه ولا غيكون number 1، والاضواء كاملة مسلطه على رونالدو. هما ما خصهمش ديك الشيء هذاك. مدرب فاشل عندهم، ال qualité اللي عندهم كتخلع العالم. بالنسبة للاندية راه كتخلع العالم ال qualité اللي عندهم. ماشي زعما ما عندهمش الدراري، عندهم اقوى qualité اللي كاين في اوروبا حاليا، ولكن العقلية مبدله، عكس ميسي اللي كنشوفوها مع الارجنتين. الدراري ديال الارجنتين الى دا ميسي المونديال عادي، اصلا هو التاريخ ديالنا، هو number 1، هو الاسطورة ديالنا، كيعتبروه ماشي خاهم زايد لباباهم. بينما دراري البرتغال لا، ما عندهاش مع هادشي هذا. وانا كنظن البرتغال اصلا، نقول كما قلت قبيلة في الفيديو، البرتغال مع رونالدو ماشي البرتغال قبل رونالدو.